السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفو كان نيميرو 6 وكان نيميرو 7 لا سويت دي زيتود دو كا دي زامورتيسمون. هنا غادي نشوفو الكا ديال لا سيسيون. بالنسبة لكا نيميرو 6 عندنا اكيزيسيون دان ماتريال دو ترونسبور بور 400 000 درهم hors taxe le 25/10/2017 et amortissable sur 5 ans, TVA au taux de 20%. Le 30/9/2021 a été cédé pour 25 000, réglé par chèque bancaire. Aucune écriture comptable n'a été enregistrée à cette date de la session. Travail à faire, établir le traitement comptable 31/12/2021 en bas sur l'amortissement constant. هنا بالنسبة لا سيسيون عندنا 3 زيكريتور. عندنا ليكريتور ديال دوتاسيون كومبليمونتير في 31/12/2021 شحال خدمنا بها في 9 موا وبعناها. عندنا كنديرو ليكريتور ديال لا سيسيون حيت مازال ما دازتش ليكريتور ديال لا سيسيون. ابري كنديرو لا سورتي دو ماتريال دو ترونسبور. اول حاجه غادي نحسبو هي دوتاسيون كومبليمونتير. عندنا دوتاسيون 2021 la valeur d'entrée fois le taux fois 9/12. خديناها في 2017 خدينا بها في 3 mois 2017. عندنا 2018 2019 2020 3 ans 2021 يعني نخدم بها خدمنا بها 9 mois. ربما راه نبيعوها في 9 mois 9 ولكن تكون ديجا تامورتي توتالمون امورتي قبل هاد لا دات. يعني دائما ردوا البال مع لا دوغي دو في. لا دوغي في 5 ans يعني مازال في هاد الكا هادي مازال ما كملتش لا دوغي دو في ديالها، يعني غادي نخدمو بها 9 mois في 2021. ماشي غير نشوف لا سيسيون نمشي ناخد هاد الموا هذا، دائما ندير الكالكول ديالي نشوف واش قريبه تكمل ولا مازال. اذا كانت مازال اكثر من عام كناخد هاد لا دوغي هادي اللي هنا اللي خدمنا في 2021. حسبنا الدوتاسيون ديالنا من بعد كان اونجستري او جورنال dotation d'exploitation aux amortissements d'immobilisation corporelle مع l'amortissement des matières de transport 60 000. les dotations من بعد la session بينها par chèque bancaire يعني كنديرو لا بنك pour des sessions des immobilisations corporelles la session du matière de transport في لي بلي. هنا كنديرو le prix de vente ou le prix de session شحال بعنا هاد الماتريال. Après كنديرو la régularisation يعني c'est-à-dire la sortie. La sortie هنا سي عندنا لا سورسي كنديرو في الديبي امورتيسمون دو ماتريال ترونسبور. كندير لامورتيسمون دو ماتريال ترونسبور باش كندير لانيلاسيون ديالو. لا فين ا دي موبيليزاسيون كوربوري سي دي اذا كانت مازال متامورتات. هنا الماتريال ترونسبور كان دائما كنخرجو هاد الماتريال بالفالور دونطري ديالو. كنحسبو الكيمول لي كالكول جوستيفيي. عندنا الكيمول دي زامورتيسمون est égal à la valeur d'entrée fois le taux fois M/12, c'est-à-dire هي N. كنحسبو له من لا دات d'acquisition jusqu'à la date de cession. من لا دات d'acquisition jusqu'à la date de cession يعني خديناها في le 25/10/2017. خديناها في le 25/10/2017 jusqu'à 31/9/2021 يعني سيدي هنا خدمنا بها يعني استعملنا 9/12. هنا 3/12 2018 2019 20 وهنا 3 ans. إذا اللي حسبتو هنا غادي نلقاوها 4 ans. هنا 3 ans هي 36/12 9 مع 3 هنا هي اني زائد 36 زائد 12 هي 48 هي اللي درنا هنايا 48 ملي جات هو الكالكول ديالها. لا فين ا ايغال لا فالور دونطري موان الكيمي دي زامورتيسمون. لا فالور دونطري 400 000 درهم موان 300 000 درهم. 300 000 درهم هي 400 000 درهم. 400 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 000 درهم ه
20 000 est égal à 80 000. La valeur d'entrée, la sortie, la valeur d'entrée. On a le cumul la somme des amortissements. La date d'acquisition jusqu'à la date de cession, sauf dépasser la durée de vie du matériel. La 21 اللي فوتي غادي تخرج لك بالموان. وهنا كنديرو لا 21 يعني la partie non amortissable. هادي بالنسبة للكا نيميرو 6. كا نيميرو 7 ميم شوز تقريبا. عندنا acquisition d'un matériel de transport pour 360 000 dirhams TTC le 25/1/2017 et amortissable sur 50, TVA 20%. Le 34/2021 est décédé pour règle le tiers par chèque bancaire et le reste à crédit. Aucune écriture comptable n'a été enregistrée. Travail à faire, établir le traitement comptable 31/12/2021 en bas sur l'amortissement constant. نفس الشيء هنا كنحسبو اول حاجه خصنا ديك الفالور هنا تي سي خصها ترجع اور تاكس كنقسموها على واحد بلس لو طو ديال تافيا 20% 1,2 لا فالور دونطري اور تاكس حيت لامورتيسمون كنحسبوها على الفالور اور تاكس سوف الفواتور دو توريزم كتكون تي سي 300,000 درهم. غادي نحسبو دوتاسيون خدمنا بها 4 sur 12 في 2021. إذا لا فالور دونطري فوا لو طو فوا 4 sur 12 نفس الشيء عاوتاني دوتاسيون كندير لا فالور اللي حسبت دائما كلاس 6 dotation d'exploitation aux amortissements d'immobilisation corporelle مع l'amortissement des matériels de transport, dotation de l'exercice 2021. La régularisation de la scission, يعني كنديرو la scission. عندنا لو تيير تولوت يعني باغ شيك يعني حنا بعناها ب 90,000 90,000 لا فالور سي دي غادي نقسموها على 3 غادي تعطينا هي 30,000 واللي بقى لنا من 90 هي 60,000 يعني 90,000 خلصنا في لو تيير لو تولوت واللي بقى لنا 2 تيير 60,000. بالنسبة لا ريغولاريزاسيون يعني ديال السورسي يعني الماتريال تباع خصنا نديرو لا سورسي. L'amortissement du matériel de transport vient à l'immobilisation corporelle cédée مع matériel de transport. Les calculs justifiés. كنديرو لا valeur d'entrée le cumul des amortissements لا 21. Le cumul دائما la valeur d'entrée fois le taux fois M sur 12 من la date d'acquisition jusqu'à la date de cession يعني كنحسبهم le 25/1/2017 jusqu'à 34/2021. غادي نلقوها اللي هي عندنا في 2017 خدمنا بها 2017 2018 لان في الموا 1 كيتحسب كامل يعني 2017 2018 2019 3 ans 2020 4 ans وفي 2021 4 يعني 48 plus 4 52 هي هادي. ولا ديفيرونس le valeur d'entrée le cumul il y a la 21 اللي هي 40,000 هادو لي 4 سيسيون الأولى شفنا فيها غير لا بنك هنا لو تيير بار شيك لو ريست أكريدي ملي كيكون أكريدي كنديرو كريونس سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون أكريدي بار شيك كنديرو لا بنك. هادو بالنسبة لي كا دو لا سيسيون.